بسم الله والحمد لله. من أعمال شهر ذي الحجة، العشر الأوائل من شهر ذي الحجة، الدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم هذه الأيام التي فضلتها على الأيام وشرفتها وقد بلغتنيها بمنك ورحمتك، فأنزل علينا من بركاتك وأوسع علينا فيها من نعمائك. اللهم إني أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تهدينا فيها لسبيل الهدى والعفاف والغنى والعمل فيها بما تحب وترضى. اللهم إني أسألك يا موضع كل شكوى، ويا سامع كل نجوى، ويا شاهد كل ملأ، ويا عالم كل خفية، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تكشف عنا فيها البلاء، وتستجيب لنا فيها الدعاء، وتقوينا فيها وتعيننا وتوفقنا فيها لما تحب ربنا وترضى، وعلى ما افترضت علينا من طاعتك وطاعة رسولك صلى الله عليه وآله وأهل ولايتك. اللهم إني أسألك يا أرحم الراحمين أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تهب لنا فيها الرضا، إنك سميع الدعاء، ولا تحرمنا خير ما تنزل فيها من السماء، وطهرنا من الذنوب يا علام الغيوب، وأوجب لنا فيها دار الخلود. اللهم صل على محمد وآل محمد، ولا تترك لنا فيها ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا غائبا إلا أديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا سهلتها ويسرتها، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا عالم الخفيات، يا رحم العبرات، يا مجيب الدعوات، يا رب الأراضين والسماوات، يا من لا تتشابه عليه الأصوات، صل على محمد وآل محمد، واجعلنا فيها من عتقائك وطلقائك من النار، والفائزين بجنتك والناجين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين. اللهم لا ترحم الظالمين، اللهم انتقم من الظالمين. قل يا الله. اللهم انتقم من الظالمين والمتجبرين والمتكبرين يا الله. اللهم احفظ شعوب الإسلام والمسلمين يا الله. اللهم انتقم من الظالمين والمتجبرين والمتكبرين يا الله. اللهم آمنا في أوطاننا يا الله، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا الله. أرد بعد أحسنتم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحدا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحدا صمدا، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. حسبي الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله منتهى،
أشهد لله بما دعا وأنه بريء ممن تبرأ وأن لله الآخرة والأولى حسبي الله وكفى سمع الله لمن دعا ليس وراء الله منتهى أشهد لله بما دعا وأنه بريء ممن تبرأ وأن لله الآخرة والأولى لا إله إلا الله عدد الليالي والدهور لا إله إلا الله عدد أمواج البحور لا إله إلا الله ورحمته خير مما يجمعون لا إله إلا الله عدد الشوك والشجار لا إله إلا الله عدد الشعر والوبار لا إله إلا الله عدد الحجر والمدار لا إله إلا الله عدد لمح العيون لا إله إلا الله في الليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس لا إله إلا الله عدد الرياح في البراري والصخور لا إله إلا الله من اليوم إلى يوم ينفخ في الصور أحسنتم إلى شرف الأنبياء والمرسلين الأئمة المحسونين إلى أرواح من جميعا إلى شهداء الإسلام شهداء الحشد والجيش أمواتنا وأمواتكم الفاتحة مع الصلاة على محمد وآل محمد.